Chers étudiantes et étudiants, bonjour. اليوم ان شاء الله في هذه الفيديو غادي نكملوا على l'introduction وغادي ندويو على le point le plus important عندنا في سميتو اللي هي les protistes. Alors les protistes sont définis par des propriétés communes et spécifiques. Leur taille microscopique, leur organisation simple et unicellulaire pour la plupart. Donc هاد les protistes ou là les organismes microscopiques هما كيتعرفوا بخاصيات موحده وخاصه بحال لوغ تاي ميكروسكوبيك يعني الحجم ديالهم ميكروسكوبي لا يرى الا بالمجهر. لورغانيزاسيون سامبل بالنسبه للتركيبه ديالهم اللي هي سهله جدا و انيسيلولار بور لا بليبار يعني اغلبيه لي بروسيس سون دي unicellulaires كيكونوا وحيدين الخليه. Si pluricellulaires, alors leurs cellules sont équivalentes sans aucune différence morphologique, physiologique ou fonctionnelle. في حالة إلا كان عندنا بروتيست بلوريسيلولار يعني متعدد الخلايا، فهاد الحالة كيكون عندنا الخلايا ديالو كاملين كتكون بحال équivalente ما عندها حتى شي اختلاف لا على مستوى الشكل أو الفيزيولوجيا أو حتى الوظيفة ديالها. Les protistes se distinguent des animaux et des végétaux par leur structure, leur physiologie et leur écologie. D'accord? Donc, les protistes ou les micro-organismes, كنتعرفوا عليهم أو se distinguent على باقي الحيوانات أو النباتات بالشكل ديالهم، فيزيولوجيا ديالهم وحتى البيئة فاش كيعيشوا. Structure et fonction. Une taille de loin plus réduite que celle des cellules animales et végétales. Donc la taille او الحجم ديال لي ميكروورغانيزم خليه الميكروورغانيزم كتكون صغر من الخليه الحيوانيه او النباتيه. Les cellules animales et végétales sont incapables d'exister indépendamment de leur organisme. بالنسبه للخلايا الخليه الحيوانيه او النباتيه ما يمكنش تعيش يعني خليه ما يمكنش يعيشوا بوحدهم خارجين على الجهاز او التركيبه الجهازيه ديالهم. داكا يعني اون سيلول انيمال ما يمكنش تعيش بوحدها بعيدا على لورغانيزم ديالو. باغ كونطخ بور لي بروتيست غادي نشوفوا ان شاء الله في الفيديو المجين كيفاش عام. لا تاي ريدويت دي بروتيست confère des avantages physiologiques. دونك هاد صغر الحجم بالنسبه للبروتيست كيعطيها ايجابيات بزاف على مستوى الفيزيولوجيا. Un rapport surface-volume supérieur à celui de tous les autres organismes vivants. عندهم علاقه المساحه ما بين الحجم كتكون كبيره يعني الغابور ديال سورفاس بارابور فوليوم كيكون كبير بزاف على اي بالنسبه لاي يعني des autres organismes vivants. Ce qui permet des échanges et des interactions remarquables avec le milieu, sans oublier une dissémination et une distribution dans la nature unique et impressionnante. دونك صغر الحجم ديال هاد لي ميكرو اورغانيزم كيخليوهم انهم تيحتلوا مساحه كبيره واخا الحجم صغير. داكا دونك يقدروا يحتلوا مساحه الحجم باكمله. داكا هذا اللي كيسمح انهم كيديروا تبادلات وعلاقات يعني كتبان مع الميليو فين كاينين. كذلك ان الانتشار ديالهم والتوسع ديالهم في الطبيعه يعني بطريقه كبيره بزاف و elle est très impressionnante. يعني فعلا لي ميكرو اورغانيزم او لي بروتيست موجودين في اي مكان في اي بلاصه على وجه الارض موجودين. Voilà donc هذا كان une petite introduction pour ce qui concerne les protistes. ان شاء الله في الفيديو المجين غادي نشوفوا plus en détail. Donc il me reste si vous avez des questions n'hésitez pas à les poser كيف العاده. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس الجداد ما ينساش تابوناو على لاشين يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt.